السلام عليكم اخوتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم ان شاء الله تكونوا على خير وبخير وفي صحة جيدة ان شاء الله يا ربي. اليوم غنشارك معكم واحد الوصفة للعشاء كتجي خفيفة ساهله دغيا دغيا كتوجد معنا. هنايا عندي مطيشه، يعني قشرتها قطعتها ودرت ليها التوابل، التحميره، شوية الخرقوم، البزار، الكمون والمليحه على حسب الذوق. صافي وكنردوها في مقيله ولا في طاجين طيب كما كتشوفوا على الطريقة هذيك تتولي la sauce ديالنا طايبه على هذا الشكل هذا. صافي دابا غنغطي عليها ونخليها طيب. هنا عندي واحد طريف ديال الشحمه لحتو فيها وكنزيد واحد شوية ديال الزيت، زيت الزيتون وشوية ديال الربيع كما كيبان لكم. صافي وغنحرك la sauce ديالي او غنخليها حتى تكمل الطياب ديالها. ودابا غندوزو للكفته. عندنا الكفتة يعني الكمية اللي عندكم على حسب الافراد ديال العائلة. نفس العطريه اللي درت في la sauce غنديرها في الكفتة ديالنا، ما نكثرولاش، غنديروها غير شوية باش تجي داك الكفتة يعني متبله معنا. درت ليها شوية ديال الربيع، شوية ديال العطريه بنفس العطريه كما قلت لكم. صافي كنبقى نخلطوا الكفتة ديالنا بهذه الطريقة هذه. صافي ومن بعد غنديروه كويرات يعني بالحجم اللي باغيين نتوما، يمكن لكم ديروهم كبار يمكن لكم صغار، المهم على حسب القياس ديال كل سيده. يعني هاد الوصفة هذه كتجي ساهله، كنظن راه كلشي كيديرها كلشي كيعرف يصايبها. صافي هنا كنت نسيت ما درتش الثومه في الاول، ضفتها حتى الاخر تقريبا وجدت معايا la sauce. هذه هي la sauce ديالي، رجعت على الطريقة هذه. يعني هاد الوصفة هذه مسربيه هكا للعشاء. صافي هنا غندوز الكفتة ديالي من بعد ما درتها هكا كويرات صغيورين على هاد الطريقة هذه على هاد القياس. صافي غندوز نديرهم على la sauce. صافي وغنخلطهم شوية هكا في la sauce بهاد الطريقة هذه. صافي او غنغطي على الكفتة ديالي حتى طيب، يعني ما كتاخذش وقت كثير في الطياب. صافي ومن بعد ما غطيب غنضيف عليها جوج بيضات، يمكن لكم تخليوها غير هكا. انا وليداتي كتعجبهم بالبيض كندير ليهم بالبيض. هنا جوج بيضات بالليل، يمكن لكم تضيفوا بيض عادي. المهم دابا مع هاد الاغلى اللي كاين دابا ديال البيض، هاد البلدي داير 50 ريال البيضة، 2 دراهم ونص، والبيض عادي داير درهم ونص البيضة، 30. صافي هذا هو الشكل ديال الطبق ديالنا، كيجي على هاد الطريقة هذه. يعني كيجي زوين، كيجي كيحماقوا عليه الوليدات. انا بعدا وليداتي ملي كنديرو كيحماقوا عليه، وانا براسي انا كيعجبني عزيز عليا. مسربي دغيا دغيا كيوجد، يعني كتنوضي كديريه في 20 دقيقة ها انتيا وجدتي العشاء ديالك. وكنتمنى ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم وتجربوه لما لا، والصحة والسلامة، وفي امان الله الى فيديو قادم. مع السلامة.